فدوه خاله لا طيرينا فدوه. تروح منا لو اصيح عمتي شحتك. لك لك ايش رايد؟ ايش رايد؟ ما تستحي؟ ها؟ شنو ماكو زلمة بالمنطقة؟ اقول لك هو ايش منك؟ يريد يصعد فوق سطحنا. اخ تصعد فوق سطحهم؟ هيا ما تستحي، لك يعني شنو ماكو زلمة بالمنطقة؟ لك يوم الا ادبك. لا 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 تروح جوا، شوفيني شلون راح ادبه وشلون راح اكسر ظهره وشلون راح انعنع اتنعنه، شوفيني. لك انت احكي وياها، لك تعال لك تعال لك تعال علي لك علي. ولك ها ولك انت عبال، ولك هاي في هذا ها ولك دوم انت، ولك ما تخاف الله، ولك دوم دوم اليوم انت على العمياء احنا، ولا ساعة انت ساعة ابوك ما تخاف ما تخاف. انت اليوم ابطت اليوم انا عندي ايش بيك انا ايش بيك ويا الولد ما تقول ايش مسوي؟ حقتي هذا حقيت، هذا ما ادري بيه التوه بابني هو وابوه. لا شنو عيني ابنك هماتين يريد يصعد للسطح مالتنا، قوتره خو ما قوتره، هو هذا راد يصعد وهذا ما خلاه.